اللهم إن تغفر لي فأنت أهل ذاك، وإن تعذبني فأنا أهل ذاك. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي، ورحمتك أرجى عندي من عملي. إلهي، إن كنت لا ترحم إلا المجتهدين فمن للمقصرين؟ وإن كنت لا تقبل إلا المخلصين فمن للمخلطين؟ وإن كنت لا تكرم إلا المحسنين فمن للمسيئين؟ إلهي، إليك فررت بذنوبي واعترفت بخطيئتي، فلا تجعلني من القانطين، ولا تخزني يوم الدين.